بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السيد الرئيس، السيد رئيس الحكومة المحترم، السيدة الوزيرة، السادة الوزراء المحترمون، السيدات والسادة النواب المحترمون. السيد الرئيس، أولا يتعين تذكير أنه وفقا لمقتضيات النظام الداخلي للمجلس لا يجوز للسيد رئيس الحكومة أن يأتي على ذكر أسماء الشركات. يشرفني أن أتناول الكلمة باسم الفريق الاستقلالي للوحدة والتعادلية للتفاعل مع جوابكم السيد رئيس الحكومة حول الموضوع المركزي لجلستنا اليوم، والذي سألناكم من خلاله حول استراتيجية حكومتكم للتسريع الصناعي ببلادنا. السيد رئيس الحكومة، تابعنا باهتمام بالغ جوابكم، واسمحوا لي بداية أن أقول لكم بكل مسؤولية أنه لم ينفذ إلى جوهر المساءلة الدستورية لجلستنا اليوم، ولم يقارب الموضوع في بعده استراتيجي كما تنص عليه الفقرة الثانية من الفصل 100 من الدستور، والتي جعلت من هذه الجلسة الدستورية الشهرية مناسبة لمقاربة البعد الاستراتيجي في عملكم، أي السياسات العامة، وليس تجميعا لمؤشرات عن سياسات عمومية قطاعية. فغرقتم كما عادتكم فيما توافر لديكم من أرقام جافة دون أن تقنعونا بأن حكومتكم تتوفر على رؤية استراتيجية محكمة للتسريع الصناعي الكفيل بخلق التوازن المنتظر في بنية الاقتصاد المغربي، الذي لا زال رهينا للقطاع الفلاحي والتساقطات المطرية في غياب صناعة حقيقية قادرة على أن تطلع بدور محرك للتنمية المستدامة لبلادنا. نعم، للأسف الشديد لا زلتم تمعنون في الاختباء وراء أرقام ومؤشرات منتقاة بل ومضللة سريعا ما تتكسر أمام صخرة الواقع المرير، ولا تجد لها ارتدادا في المجتمع ولا أثر على المعيش اليومي للشعب المغربي، وخاصة الفئات الهشة منه. فافتقد خطابكم للإقناع اللازم لاستعادة الثقة التي تهاوت في حكومتكم، وللأسف. كما لا أحتاج إلى تذكيركم بما التزمتم به في البرنامج الحكومي الذي تقدمتم به أمام البرلمان فيما يخص النهوض بالقطاع الصناعي من خلال مواصلة تفعيل ودعم مخطط التسريع الصناعي 2014-2020، وذلك باتخاذ مجموعة من الإجراءات الهدف منها إحداث أكثر من 500,000 منصب شغل، والرفع من حصة الصناعة في الناتج الداخلي الخام ب9 نقط لتصل إلى 23%، ثم تحقيق توازن الميزان التجاري. ونحن على مشارف انتهاء هذا المخطط. كنا ننتظر من الحكومة أجوبة واضحة عن حصيلة تنفيذ مختلف الإجراءات والتدابير الملتزم بها من جهة، ومدى بلوغ المخطط الصناعي لأهدافه المسطرة من جهة أخرى. إن مساءلتكم اليوم حول هذا الموضوع يرمي بالأساس إلى تنوير الرأي العام الوطني حول حصيلة الإنجازات التي تحققت في مجال إحداث الوحدات الصناعية في مختلف القطاعات والجهات، وآثارها المباشرة على الاقتصاد الوطني والتشغيل وتقليص الفوارق الاجتماعية والمجالية. السيد رئيس الحكومة، علينا أن نعترف بأن مخطط التسريع الصناعي يعتبر جزءا من النموذج التنموي المعتمد، والذي أبان عن فشله في تحقيق تنمية صاعدة مندمجة ومتوازنة، وهو ما يتطلب ضرورة إعادة النظر في الاختيارات الاقتصادية الحالية التي ينبغي أن تستهدف الرفع من معدلات النمو وخلق الثروة وفرص الشغل، مع وضع حد لحالة الانتظارية التي تؤدي حتما إلى فقدان الثقة لدى الفاعلين الاقتصاديين، في ظل وضعية متسمة بضعف مستوى النمو وتفاقم نسب البطالة والتفاوت بين الجهات في مجال مساهمتها في النمو واستفادتها من دعم الدولة قصد تحقيق الإقلاع الاقتصادي والاجتماعي الحقيقي. إنها مناسبة سانحة لنطلب من الحكومة بأن تقوم بتقييم دقيق وشامل وموضوعي لمخطط التسريع الصناعي للوقوف على ما حققه من نتائج وما عرفه من اختلالات في الوقت الذي تؤكد فيه بعض المؤشرات والتقارير الرسمية المختلفة فشل هذا المخطط في بلوغ الأهداف المسطرة. وبعيدا عن تعثر تنزيل مجموعة من الإجراءات التي تلتزم بها الحكومة
في هذا المجال لا بد من تسجيل ما يلي: إخفاق الحكومة في التحكم في عجز الميزان التجاري الذي وصل إلى حد غير مسبوق في ظل سياسة الانفتاح والعولمة واتفاقية الشراكة والتبادل الحر التي أصبحت تشكل عبئا ثقيلا على الاقتصاد الوطني في غياب الإجراءات المواكبة الكفيلة بضمان تنافسية المقاولة المغربية. تقلص معدل النمو الاقتصادي الوطني من نسبة 5 إلى 2.7%، ارتفاع نسبة البطالة وتقليص فرص العمل من 130,000 إلى 30,000 منصب شغل سنويا، وبالتالي تراجع الساكنة النشيطة في الوقت الذي عرف فيه عدد الشباب في سن الشغل ارتفاعا ملحوظ كل سنة. استمرار تحكم القطاع الفلاحي وقطاع الخدمات في معدل النمو والناتج الداخلي الخام، وذلك على الرغم من الاعتمادات المالية المخصصة لدعم القطاعات الإنتاجية بما فيها القطاع الصناعي. كل هذا يحيلنا على إشكالية الحكامة في تدبير المخططات والاستراتيجيات والبرامج الحكومية وأثرها المباشر على المواطنين ومدى تحقيقها للأهداف المتوخاة منها والتي سبق وأن أكدنا عليها أكثر من مرة. السيد رئيس الحكومة، إن مخطط التسريع الصناعي لا يهدف فقط إلى جلب الاستثمارات الأجنبية من قبيل صناعة السيارات بكل من طنجة والقناطرة وصناعة الطيران، والتي إن نعتبرها قيمة مضافة مهمة من حيث تشغيل اليد العاملة ودعم التصدير الوطني. كان من المفروض واللازم أن يرتكز أيضا السيدة مريم على إحداث منظومات صناعية محلية قادرة على جعل المغرب دولة صاعدة في المجال الصناعي في إطار التكامل المنشود بين الاستثمارات الوطنية والأجنبية من خلال الاستغلال الأفضل للمؤهلات الاقتصادية التي يتوفر عليها المغرب بما فيها أساسا قطاع صناعة النسيج والجلد الذي عرف تراجعا كبيرا في ظل المنافسة الحادة مع المنتوجات المستوردة، وفي غياب أي دعم حقيقي لهذا القطاع الذي شكل قطبا اقتصاديا هاما قبل مقاربة الانفتاح الذي اختار المغرب نهجها دون القيام بالإجراءات المواكبة لحماية المنتوج الوطني. قطاع الصناعات الغذائية الذي يدخل ضمن مخطط التسريع الصناعي إلا أنه لم يعرف طريقه نحو التطوير في غياب الإجراءات اللازمة لتجاوز التحديات التي تحول دون إقلاعه وتحقيق الأهداف المتوخاة منه. قطاع الصناعات التحويلية المرتبطة بالصيد البحري الذي لا يزال يحتاج إلى سياسة إرادية قادرة على إخراج هذا القطاع من الوضعية الصعبة التي يعاني منها ومواجهة لوبيات الصيد بأعالي البحار وسياسة الامتيازات واقتصاد الريع. السيد رئيس الحكومة، لا بد من التساؤل عن الإجراءات التي اتخذتها الحكومة لتفعيل برنامج دعم المصدرين بما فيهم أساسا المصدرين المبتدئين، سواء فيما يخص الدعم المالي أو التقني للشركات العاملة في مجال التصدير. إننا في الفريق الاستقلالي للوحدة والتعادلية نعتبر أن تنمية الصناعة يجب أن يواكب بدعم القدرة التصديرية للمقاولة المغربية على المستوى الكمي والنوعي، حيث يلاحظ حاليا غياب برامج دعم المقاولة في مجال التصدير. فمنذ إحداث الوكالة المغربية لتنمية الاستثمارات والصادرات سنة 2017 بموجب القانون 6016 3 سنوات مضت تم إهدارها، حيث لم تعمل الحكومة على تنزيل أي برنامج لدعم القدرة التصديرية للمقاولة الوطنية في أفق تحقيق هدف توازن الميزان التجاري الذي تم رسمه ضمن أولويات أهداف المخطط الصناعي، في حين لم يبلغ معدل تغطية الصادرات للواردات إلا 57% برسم سنة 2018. وحتى التدابير التي ضمنها قانون المالية برسم سنة 2018 الرامية إلى تحمل ميزانية الدولة مصاريف النقل من مناطق الإنتاج إلى موانئ التصدير لم يتم تفعيلها. السيد رئيس الحكومة، ونحن بصدد مناقشة مخطط التسريع الصناعي يسمح لنا بتنبيه الحكومة بإثارة محاور نعتبرها ذات أولوية كما أن إغفالها يعني فشل أي استراتيجية قطاعية. أولا، غياب تنزيل جهوي عادل لهذا المخطط، حيث أن الحكومة لم تعمل على وضع عروض خاصة محفزة بالجهات التي تعاني من ضعف جاذبية الاستثمار، وهو ما يعارض مبدأ العدالة المجالية والذي ما زلنا ننتظر إخراج الميثاق الجديد للاستثمار قصد تحديد آلية التحفيز المخصصة للجهات والعمل على استحضار البعد الجهوي في مختلف استراتيجيات بما فيها مخطط التسريع الصناعي. ثانيا، غياب حلقة برامج الابتكار والبحث والتطوير
التي تعتبر الدعامة الأساسية لبناء الصناعة المغربية ناجعة، ولضمان ديمومة المقاولات الصغرى والمتوسطة، وهو ما أكد عليه التقرير الاقتصادي والمالي المرافق لقانون المالية 2020، حيث ستعرف سلسلة القيم العالمية للصناعة تعقيدا يصعب الاندماج داخلها بالنسبة للفاعلين الذين لا يتوفرون على ميزات تنافسية كافية، ومنها الابتكار والبحث والتطوير ومواكبة التحول الرقمي. ثالثا، التزمت الحكومة بدعم القطاع الصناعي بغلاف مالي يقدر ب3 ملايير درهم سنويا، إلا أن نفقات الدولة عن طريق صندوق التنمية الصناعية كما هو مفصل بتقرير الحسابات الخصوصية المرافق لقانون المالية 2020 عرفت انخفاضا مقلقا وغير مبرر مقارنة مع السقف الملتزم به فعلا، حيث سجلت نفقات الصندوق ما يلي: 1551 مليون درهم سنة 2016، 368 مليون درهم سنة 2017، 930 مليون درهم سنة 2018، أي ما مجموعه 2850 مليون درهم، وهو ما يشكل إلا 31.6% مما التزمت به الحكومة، وهو ما يطرح أكثر من علامة استفهام حول مستوى دعم الدولة وتوزيعه العادل بين القطاعات والجهات. السيد رئيس الحكومة المحترم، في إطار ممارسة الفريق الاستقلالي للعمل الرقابي البناء ومن موقع المعارضة الاستقلالية الوطنية المسؤولة، نعتبر أن الاستراتيجيات القطاعية بما فيها المتعلقة بالقطاع الصناعي تحتاج إلى إرادة سياسية حقيقية تجعل من هذه الاستراتيجيات المخططات والبرامج في قلب السياسات العمومية تتحمل فيه الحكومة مسؤوليتها كاملة في إطار ربط مسؤولية بالمحاسبة. وانطلاقا من هذا الأساس نتقدم بالاقتراحات التالية التي نعتبرها خارطة طريق لجعل القطاع الصناعي قطبا أساسيا في النسيج الاقتصادي يحتل معه المغرب مكانة متميزة ضمن الدول الصاعدة. العمل على تطوير اقتصاد تنافسي يقوم على دعم الإنتاج والتصدير وتشجيع المقاولات الصغرى والمتوسطة. شكرا سيد النائب، شكرا.